اهلا وسهلا حبوباتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا la vidéo بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم نهار جديد او فيديو جديد. اليوم اختي فيديو ديال الحداقه، جامع الحداقه وجامع النشاط وجامع الخروج وجامع كل شيء. جمعت لكم واحد الفيديو متنوع دايزو الكلام. غادي نديكم معايا عند صاحبتي. غادي بعدا يلاه اليوم دابا يلاه فطرت وجات عندي السيدة اللي كتعاوني، غادا نطلع نصبن شي زرابي انا وياها وشي موينطات وغدا. المهم غادي تشوفوا داك الشيء اللي غادي ندير، ومن بعد ما غندير لا غدا لا والو هنا البنات في الدار، غادا نمشي عند صاحبتي. غادا ميت ليها مسكينه خوها الله يرحمه، وغادا نمشي نعزيها وغنديكم معايا. و قبل ما نبدا الفيديو البنات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هكا ربي يبارك لي انا في الفيديو ديالي، وحتى نتوما يبارك لكم في الشغالات اللي كديروا كاملين ان شاء الله. المهم البنات خليكم معايا ما تمشيو فين. كيف قلت لكم انا يلاه فطرت، السيدة طلعت لي شي زرابي غادا تصبنهم ليا وغنطلع نعاونها. كنعاونها البنات يدي بيديها، راكم كتعرفوا، هي كتعاونني وانا كنعاونها وغاديين هكاك. ننصح اي وحده كتجيب شي اخت تعاونها هكا في الدار، تعاون هي وياها، لان بزاف ديال الناس كيجيبوا السيدات كيعاونوهم في الدار وكيخليهم كيديروا الشغالات ديال الدار بوحدهم. راه بزاف عليهم البنات. الوحدة تجرب من راسها، لان الشغل ديالها ديال دارها ما كتقدرش ديرو بوحدها. فلهذا البنادم يعني الواحد يساعد بعضياتو، يتعاون مع بعضياتو، ماشي مشكل. المهم البنات طولت عليكم مقدمه، سمحوا لي بزاف. المهم ما تنساونيش من واحد like وبارطاجيو لي الفيديو مع الاهل والاحباب والاصدقاء، هكا باش الفيديو ديالي يطلع للناس كاملين. خليكم معايا، كنحماق عليكم. هنا الكبيدات ديالي راه طلعت الحوايج ديال هكا اللي صبنت في la machine، طلعتهم نشرتهم. تعاونت انا والسيده، حكينا دوك الزرابي راه هما يا شللناهم وحطيناهم. هاد الموينطات باقين، صبنا الزرابي، سرحت انايا الزرع، راني حداقيت البنات ودرت انايا الزرع. يا اختي غنولي نعجن. الناس اللي قرابين ليا راكم عارفيني ما كنعجنش، كنشري غير الخبز ديال الزنقه، ولكن صافي دابا قررت اختي غادا نولي نعجن. سرحت اختي الزرع، عندي الزرع وكل شيء، سرحت الزرع هكا راه مغسوله البنات، سرحته غير يتشمش ليا شوية صافي، وتنقيه معايا السيدة ونصيفطو للطاحونه يتطحن. شوفوا لي هاد الزربيه كي خرجات البنات، خرجات فنه، البيض ديالها خرج كيشقشق. صافي البنات غنكملوا هاد الشيء ونمشي عند صاحبتي نديكم معايا. كيف قلت لكم البنات هنايا راه سالينا وكملنا، السيدة مشات لدارها وانايا جيت عند صاحبتي. شوفوا القصريه يا البنات اللي حطات لينا. اش نقول لك اختي، سيري الله يخلف عليك، قصريه دايزها الكلام، قصريه دكاليه على بوها وجدها. شوفوا لي يا اختي الفلافل، وشوفوا لي الفلافل المفلفله، شوفوا لي الكسكسو يا البنات فن، فيه واحد النسمه واحد البنه ديال السمن ما نعاودش لكم. عندها واحد السمن البنات خطير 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 خطير. شوفوا لي التلقيمه اختي، راه القصريه فيها غير حنايا بثلاثة ولا ما عرفت اربعة، غير انا وعدوزتي وبنتي وهيايا، وكلينا ما نقولش لك، بقيت نلقم وناكل لقم وناكل. سيري الله يخلف عليك اختي فاطمة، والله العظيم لا كسكسو دايزو الكلام. صافي تغدينا البنات وبقينا جالسين شوية، حطت لينا ال goûter. الصراحة ما قديناش ناكلوه، كبرت بينا الله يكبر بيها، حطت المسمن، حطت اللوز والكركاع، حطت الخبز، الزيتون، زيت العود، كلشي راه كتشوفوا فيها البنات. صافي خليكم معايا. هنا الكبيدات ديالي خرجنا من عند صاحبتي وغادي نمشي للقريعه البنات مباشرة. دزت للقريعه غنديكم معايا. بغيت ناخذ واحد المراية المدخل ديال الدار ديالي، وبغيت ناخذ معاه واحد ال meuble، وبغيت نديكم معايا اختي تختاروا معايا، تقولوا لي نساريكم معايا شوية تما في القريعه، وتقولوا لي اش من وحده عجباتكم، واش نفس الوحدة اللي عجب المراية اللي عجباتني عجباتكم ولا لا. المهم البنات خليكم معايا، غنقول لك غنوريكم اشنو عجبني انايا. شوفوا البنات حمقوني. الديكورات اللي عندهم حمقوني في القريعه، ديكور ينسيك في décor، meuble ينسيك في meuble، المرايات على الاشكال وانواع يا البنات حمقوني. شوفوا انا عجبتني هذه ولكن بغيت اكبر منها، ولكن راه غالي داكشي غالي البنات. عندهم المرايات كما قلت لكم، شوفوا لي هاد المبيخرات، كلشي عندهم زوين تبارك الله ما شاء الله. العين كتحير، والله الا العين كتحير. هنا راه كنصور لكم، عجبتني حتى هذه، راه نفس اللي وريتكم قبيله. شوفوا لي التشكيل حتى هو، هادو حمقوني انايا، هاد les bonbonnières والمبيخره ديالهم كبار زوينين. شوفوا لي كي دايرين المريشات، كلشي تبارك الله زوين. شوفوا لي التريات البنات، راه تمشيو تمايا راه تحيروا. انا البنات شدوا كراسة وبركوا، قالوا لي تدوري على خاطرك، صافي عياو. شوفوا لي هاد الاله البنات، حتى هو زوين، يجي في شي séjour هكايا زويون. شوفوا لي هاد المراية كي دايرة، حتى هي واعره، هادي كتجي simple حتى هي زوينه. وهادو دايرين على هاد الشكل هذا. عجبتني هاد البيضة هادي اللي في l'argenté، ولكن انا باغا في ال doré، حيت حيدت كاع داكشي اللي في l'argenté، غندير ان شاء الله كلشي doré الا بغى الله. شوفوا لي يا البنات، شوفوا راه كتحماق والعين كتحير، ما كتعرفوش اشنو تاخذوا في الصراحه. والله انا راه ملي مشيت تمايا راني دخت، والله حتى دخت. صافي الكبيدات ديالي، غنخليكم تساراو معايا ونوريكم الاشكال ديال les miroirs اللي كاينه وديال les meubles، وتختاروا معايا حتى نتوما. انايا عطيتكم افكار وتنتوما تقولوا لي اشنو هو اللي مزيان. راه وريتكم ال miroir اللي عجباتني، نتوما تخليو لي في التعاليق اينا miroir اللي زوينة واينا meuble اللي زوين. المهم البنات غنخليكم تكملوا الدوران معايا باش ما نكثرش عليكم الهضرة بزاف. خليكم معايا ما تمشيو فين، ترجع لكم. آه يا ليلى وصلت على نبي، آه يا ليلى وصلت على نبي، تذكر الله وانت ماشي، آه يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك سلام، آه يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، آه يا ليلى وصلت على نبي، وبذكر الجلالة، آه يا ليلى وصلت على نبي، نرمو ونسى، آه يا ليلى وصلت على نبي، على دار سيدي، آه يا ليلى وصلت على نبي، قالوا لي في الشوارع، يا ليلى وصلت على نبي، ومولاي علي بن رشاد، يا ليلى وصلت على نبي. يوم الحد. هنا البنات بعد ما سالينا الجولة ديالنا، جينا ناخذ هكا شي حليوات. جيت لل pâtisserie ديال مكة البنات، كاين في حي المحمدي pâtisserie واعر زوين. خدينا هكا ميلفاي، عندهم داكشي غزال البنات، والله العظيم عرفتو، غير ال petit pain ديالهم ما نعاودش لكم عليه، فيه واحد البنه خطيره. صافي البنات خدينا ميلفاي ومشينا للبالمي اللي كاين في الولفه، هكا بركنا. هنايا كنوريكم المنيو ديالهم، زعما عنده داكشي زوين، الاثمنه مناسبه، اللي بغيتي تاخدي، بغيتي طاكوس، بغيتي العصير، بغيتي اي حاجة، اي حاجة بغيتيها عندهم. les salades كلشي كيديروه، كيديروا حتى هذيك كوزاميه، كيديروا بزاف بزاف ديال الحوايج، كيديروا بيتزا، اللي بغيتوها غتلقاوها عندهم. صافي خدينا هكا عصير، كل وحده اشنو خدات، اللي بغات شي حاجة خداتها. ميلفاي كيف قلت لكم جبتها معايا من ال pâtisserie اللي كاين في الحي محمدي، مكة، سميتو مكة. كما قلت لكم فيه داكشي زوين البنات، petit pain فيه لذيذ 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 واحد الدرجة ما كتصورش. عندهم الحلويات ديال اللوز، عندهم كلشي. انا خديت mille-feuille vanille. والدريات خداو اللي خدات كراميل خداتو، اللي خدات mille-feuille citron خداتها. الصراحة عندهم داكشي زويون. صافي وخدينا عصير، كل وحده اشنو خدات كيف قلت لكم. صافي البنات شربنا العصير ديالنا وغادي نمشيو للدار. صافي وصلنا لنهاية la vidéo البنات، كنحمق عليكم وكنهبل عليكم. ما تنساونيش من les likes ديالكم. بالسلامة عليكم، الى.